السلام عليكم ومرحبا بكم على قناة تعلم اللغة الفرنسية. في هذه الحلقة هذه غادي نكملو على دروس ديال تصريف الأفعال ديال المجموعة الثالثة ولا التروازيام جروب. في الدروس الأخيرة تكلمنا على تصريف الأفعال اللي كتنتهي ب ER. في هذا الدرس هذا غادي نتكلمو على الأفعال اللي كينتهيو ب DRE، يعني اللي كينتميو أيضا للتروازيام جروب، وبالضبط غادي نختاروا الافعال اللي واضحين، وكنموذج نخدموا على entendre الفيرب entendre. لكن ماشي جميع الافعال اللي كينتهيو ب دي ار او عندهم نفس الكونجيغيزو. في الدرس القادم غادي نتكلموا على prendre، لان prendre ولي كومبوزي ديالو عندهم كونجيغيزو بوحدها رغم انهم كينتهيو ب دي ار او. نشوفوا دابا النموذج ديال entendre و لا بليبار ديال لي فيرب اللي كينتهيو ب دي ار او. في الحلقة القادمة غادي نتكلموا على prendre و لي كومبوزي ديالو بحال apprendre اتسيتيرا. هادوك عندهم كونجيغيزو ديالهم بوحديتها. نفوتو ونبداو الكونجيغيزون، وبالضبط لانديكاتيف نشوفو البريزون. عندنا جونطون افيك اس، يعني اللي خصنا نلاحظو ونوطيو هو لي تيرمينيزون اللي باللون الاخضر، لانهم هما اللي كيمكنونا اننا نكونجيغيو بهم لي فيرب اللي كينتهيو بالدي ار او. على سبيل المثال الفيرب entendre، عندنا جونطون باس، تي اونطون باس، il و il entend كتبقى بالدي لاننا ما يمكنناش نديرو الطي الا كان دي. عندنا nous entendons، vous entendez، ils و elles entendent. يعني هذا هو التصريف ديال الافعال كاملين اللي كينتهيو بالدي ار او من غير الاصناف اللي قلنا على سبيل المثال prendre. نشوفو لامبارفي جونتوندي، تي اونتوندي، il و elle entendait. وقس على ذلك، يعني باش ما نطولش عليكم الفيديو يمكن لكم تحبسوا في اي لحظه وتنوطيو عاد تكملوه. الباسي سامبل جونتوندي افيك اي اس، تي اونتوندي اي اس، il و elle entendait était. وقس على ذلك يعني نكملو بنفس الطريقه. عندنا الفيتير سامبل j'entendrai RAI، tu entendras RAS، il ou elle entendra RA، nous entendrons RONS وما إلى غير ذلك. يعني غادي نمشيو بنفس الشكل. نشوفو لي طون كومبوزي ديال لانديكاتيف، وكما قلنا في الفيديوهات السابقة يعني كاملين. يعني لي طون كومبوزي كيتكونوا لنا من لوكسيليير افواغ او لا اتر زائد البارتيسيب باسي ديال الفيرب اللي راحنا كنكونجيغيو. على سبيل المثال هنا عندنا entendre، البارتيسيب باسي ديالو هو entendي. وكاع لي فيرب اللي كينتهيو دي ار او اللي في الشاكله ديال entendre البارتيسيب باسي ديالهم كينتهي ب اي كما كتلاحظوا باللون الاخضر. على سبيل المثال الباسي كومبوزي ديال entendre هو جي entendi، يعني افواغ اللي هو جي يعني اي زائد البارتيسيب باسي اللي هو entendi، تيا entendi، إلا entendi، ونمشي بهذه الطريقة. وكذلك هو الحال مع الأزمنة المركبة الأخرى، يعني بريسكو بارفي، باسي أونتيريور والفيتير أونتيريور، يعني كنمشيو بنفس الطريقة. نفوتو نشوفو المود الثاني اللي هو السبجونكتيف، ونبداو بالسبجونكتيف بريزون. عندنا كو جونتوند، كو تي اونتوند، كيل و كيل اونتوند، كو نوز اونتونديون وقس على ذلك. يعني هذا هو يعني كتلاحظوا التيرمينيزون ديال السبجونكتيف بريزون ديال entendre باللون الاخضر. وكما قلنا سابقا ديما السبجونكتيف كنسبقو كو، يعني ضروري كنديرو داك كو في الاول. لامبارفي ديال السبجونكتيف عندنا كو جونتونديس، كو تي اونتونديس، il و elle entendit وقس على ذلك. يعني نمشيو بنفس الشكل. نفوتو نشوفو الازمنه المركبه ديال السبجونكتيف. عندنا السبجونكتيف باسي والسبجونكتيف بريسكو بارفي، يعني كما هو الحال مع الازمنه المركبه الاخرى ديال لانديكاتيف. عندنا لوكسيليير، كنخدمو لوكسيليير افواغ اتر،
او لا اتر يعني على حسب الفيرب، زائد اونتوندي اللي هو الباسيف باسي ديال اونتوندر، يعني لا في الحالة ديال سيبجونكتيف باسي او لا بليسكو بارفي ديال سيبجونكتيف. نفوتو نشوفو الكونديسيونيل اللي هو المود الثالث. نشوفو الازمنة البسيطة اللي هو سيبجونكتيف الكونديسيونيل بريزون، جونتوندري، تي اونتوندري، il entendrait، وكما قلنا يعني الكونديسيونيل بريزون التركيبة ديالو هي الفيتير د لانديكاتيف زائد تيرمينيزو د لامبارفي د لانديكاتيف، يعني حتى الا ما قدرناش نحفظو غادي نركبوه غير بالفيتير د لانديكاتيف مع التيرمينيزو ديال لامبارفي د لانديكاتيف، يعني الفيتير زائد التيرمينيزو د لامبارفي. هذا هو الكونديسيونيل في التركيبة ديالو. والكونديسيونيل في باسي بروميير فورم دوزيام فورم، يعني في لي طون كومبوزي في البروميير فورم كنديرو كذلك كما هو مع الازمنه المركبه الاخرى، كنديرو افوار او لا اتر في البريزون زائد البارتيسيب باسي ديال الفيرب. انا عندنا البارتيسيب باسي ديال اونتوندر هي اونتوندي، يعني افيك اي على فان. الكونديسيونيل باسي دوزيام فورم كما قلنا في الفيديوهات كاملين السابقه، يعني هو البليسكو بارفي ديال السيبجونكتيف، كنحيدو لو كو كيبقى لنا داكشي اللي بقى لنا هو الكونديسيونيل باسي دوزيام فورم، وهذا ما كيتحتاجش بزاف، ما كيتستعملش بزاف. نفوتو نشوفو المود الرابع اللي هو لامبيراتيف. عندنا اونتون افيك اس، اونتوندون او ان اس، اي اونتوندي او زد على فان، يعني هذا هو لامبيراتيف واللي تيرمينيزو باللون الاخضر ديالو. نشوفو البارتيسيب، بارتيسيب بريزو اسم المفعول، بارتيسيب باسي اسم بارتيسيب بريزو اسم الفاعل، بارتيسيب باسي اسم المفعول. بارتيسيب بريزون عندنا اونتوندون افيك ا ان تي، بارتيسيب باسي كما لاحظنا في الازمنه المركبه كنا كنستعملوه، يعني هو اونتوندي يعني اي على فان. يمكن هاد لي تيرمينيزو اللي بالخضر نستعملوهم مع كاع الافعال اللي كينتهي بدي ار او من غير الاشكال الاخرى ديال بروندر والصيغ الاخرى كما قلنا، يعني هادو نستعملوهم مع الافعال اللي بحال اونتوندر. يعني نفس الطريقه نقدروا نشدو شي فيرب يعني كتمرين و حتى هو يكون كينتهي بدي ار او، ونطبقوا عليه هاد لي تيرمينيزو هادو غيكون من الصيغه ديال اونتوندر. وبهذا كنكون وصلنا لنهايه الفيديو، على امل اللقاء بكم في الفيديو القادم اللي غادي نتكلموا فيه على بروندر اللي كينتهي حتى هو بدي ار او، ولي كومبوزي ديالو اللي عندهم كونجيغيزون بوحديتها، يعني بروندر ولي كومبوزي ديالو عندهم كونجيغيزون ديالهم مبدله على اونتوندر و الصيغه ديالو والافعال اللي بحالو. وما بقى لي الا نودعكم، واللي مازال ما تابوناش يتابونا باش يوصلوا الفيديوهات الجدادين، وفعلوا الجرس وبارطاجيو مع الاصدقاء ديالكم باش تعمل فائده. ومع السلامه.